pop that pussy doodoo brand. احلى رجاله وحشين. طبعا يا جدعان لازم ابدا اي حاجه، عايزينكم كده تدعمونا دعم جامد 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 كده عشان الايام الجايه ان شاء الله نشتغل وهتبقى عال. مش معنى ان انا ما بنزلش فيديوهات يا جماعه والجو تعبان يبقى خلاص القناه بح على كده، لا، ده لسه في حاجات كتير اوي محدش عارفها. لسه في حاجات كتير اوي هنعملها وهنشتغل، بس ما الجو يظبط ان شاء الله. ما عادش الا حاجات بسيطه والصيف يخش علينا ونوة الحسوم هتخلص اهي. لسه هتيجي كمان يعني 4 ايام ولا 5 ايام وهتخلص، وبعد كده هنبدأ حاجة اسمها تسخين بقى، نخش في الربيع ونبدأ بقى. البحر 100 البحر عالي مش عالي، ينفع صيادة فيه ان شاء الله، بالجراجولة بقى، بالسبيت، بأي حاجة هتنزل هتجيب سمك بإذن الله. الموسم ضاع مننا كده على الفاضي السنة دي والله العظيم، 1 و2 و3 اعتبر ضاعوا بسبب النو اللي حصل. أول سنة يحصل النو ده بصراحة يا جماعة، بصراحة أول سنة يحصل النو ده. تمام. النهارده اشتغلنا على القاروص، مفيش حاجه. نزلنا على القاروص الصبح بدري، مفيش حاجه اكلت خالص خالص خالص. طبعا ماشي، مفيش حاجه اكلت، هطلع كده ولا بقى اجيب اي حاجه وخلاص اروح بيها اي سمك وخلاص. طبعا انا قلت بقى اشتغل على شويه الشراغيث وخلاص. اشتغل على الشراغيث بقى ازاي؟ صناره صغيره اهي، دي صناره 3 عشان برضو ايه لو شرغوش صغير ولا حاجه يعلق. صناره 3. تمام. الرمال منه في 40، الشعر منه في 40، لان بياكل شراغيث من الكبيره وبياكل ساعات الهامور، لان الهامور كل ما الدنيا تسخن يبدا ياكل، هيقعد يقطع منك ويقرفك. لو الرمال ضعيف كل شويه يقعد يقطع منك وايه ويقرفك، لا تقوم عامل له رمال 40 منه فيه. تمام. وتشتغل وما تخافش، شغال وتدكك له البرغوث اللي هو الجمبري. يعني ثانيه واحده، جمبري ميت اهو، جمبرية طبعا بتدككها من ديلها كده وتخششها تقوم متنية معاك، وتقوم مقشرها منين؟ من دماغها الحتة ده بالظبط، تقوم مقشر حتة صغيرة ايه كده بنفس الطريقة، تقوم قاطع حتة تقوم مدككها في السن. اكيد كلنا بنعرف ندكك ايه الجمبرية. تمام. وحسب بقى الارض اللي انت فيها، لو الارض غرق، يعني انا هشتغل على الشرايسي الوقت الارض اللي انا فيها غرق، فوق الرصاصه من الفيلا للرصاصه بتاع 2 او 2.5 متر، لان الارض غرق. وبشتغل جنب الحجاره، ببعد شويه عن الحجاره لان الحجاره كتير في قلب البحر. ساعات بتلاقي حوش بعيد اللي احنا بنسميها حوش الحجاره، يعني اللي في قلب الميه او الصخور باي لغه طبعا، بترمي عليها لبره شويه، بتقرب شويه، جبت لك شرغوسين 3 من حته وما عادش راضي ياكل، تقوم ناقل لك تانية في حته يعني. معلش يا جماعة التليفون رن فالفيديو فصل، آسف. تمام. بنطول كده فوق ايه من رصاص الرمال 2 مترين عشان خاطر ايه لو شرغوث كبير ولا حاجة في أرض غرق، لأن الشراغيث بتبقى ساعات كبيرة أوي يا جماعة، بالصلاة على النبي. في شراغيث ضخمة يعني ضخمة بجد، 3 و4. الشراغوث قد الحجرة دي، عرض الحجرة أقسم بالله. تمام. رحم شعره وربنا يفرج الوقت، نيجي اي حاجة على الله هتبقى عال بإذن الله. بس مش عايزين بس الناس تزهق مننا، بس في الأيام الجاية هنصور كتير وبوري وهامور وحاجات بالهبل، وهتبقى عال بإذن الله. أحلى ناس في الدنيا وحشين اقسم بالله. وعايزين يا جماعه القنوات والنبي اللي انا بنشرها تدعموها، معلش، لان القنوات لسه مبتدئه، يمكن عندهم شغل جديد عايزين يعملوه او شغل مش موجود او حاجه فيها فايده، فندعم القنوات لو سمحتوا يعني كده. ايه طولوا رقبتي لما نشر اللينك كله يشترك، الناس اللي بتحبني يعني، واللي على الهوا يشترك ماشي، واللي مش على الهوا برضه عادي. فاهمين ازاي؟ وهتفرج برضه الوقت اللي هيجي ايه هوريلكوا. انا هنزل اشتغل برضه اهو بالمدكك وهتفرج، وابويا برضه شغال بالمدكك. ان في لوت هياكل، ان في شراغيث كبيره هتاكل، ان في هامور هياكل، ان في وقار هياكل، ان في شفش هياكل. البرغوث برضه المدكك يا جماعه بيعمل شغل جامد في الماء على فكره.
لما بتقشر حتة البرغوت كده من دماغه. الحتة دي انا بس عايز اوريها لكم احسن. الناس بتقول لك بطل رغي. يا عم انا مش برغي في الفاضي والله، ولا برغي عشان حاجة، انا بقول على الحاجة المفيدة. مش عايز تتفرج اهلا وسهلا، ما تتفرجش. انا برغي يا عم، ما تتفرجش، سيب القناة، اطلع من الاشتراك. في 2000 مليار قناة على اليوتيوب، مالكش دعوة انا برغي او ما برغيش. انا مش برغي، انا بقول على اللي انا بعمله كل يوم عشان الناس تستفيد. مش تفضل كده بتتفرج وخلاص ما انتش فاهم حاجة، او بتتفرج على سمك مش فاهم هتصطاده ازاي او هتعمل ايه. لا اتفرج استفيد، الكلام فيه افادة برضه، انا بوريك انا بعمل ايه. مش تقشر دماغه يا جماعة، تقطع دماغه، لا. شايفين الحتة دي اللي انا كسرتها دي؟ الحتة دي اللي من عندي ايه، هتلاقي حتة كده في دماغ الجمبرياية منورة فسفوري او منورة اسود حسب اللون اللي هو ايه في ايدك. تقوم قطع حتة عضمية كده من عندك، كسر حتة كده من عندها، بحيث اللي هي ايه تطلع ايه الفوسفور ده في الميه. ساعة ما تنزل هتلاقي ريحتها زفر قوي. السمكة ما بتسيبهاش والله العظيم، ساعة ما ترميها جنب الحجر ما بتسابش. شرغوصة على طول بيقوم جاي بالع، لو في اللوتاه معدية بتقوم جايه بالع، عروسة كبيرة بتقوم بالع. والله العظيم اقسم بالله كنت بجيب سمك كبير لوت من الاتناشرات والاربعتاشرات والتمانينات والستات، يبقى رامي برغوت ما انتش مقتنع بيه، وتبص تلاقي هوب، تلاقي ايدك بالصلاة على النبي الغابة هتتكسر من ايدك ببرغوت متدكك. انت وحظك حسب الصدف اللي انت فيها. انت وحظك. والوقت برضو ايه اللي هيجي اوريهولكم، خليكم معايا. ابويا علق يا جماعة، علق الصلاة على النبي. الصلاة لوتة، الصلاة على النبي. على المتدكك يا جماعة زي ما انا قلت لكم، على المتدكك احلى رجالة. خليكم معانا. لا لا استفتاحة ورا بعض يعني، شفشاية وشرغوش حلو اهو، وهمراية صغيرة. تمام. الشبش ده يا جماعة اللي هو شبه اللوت، شوف فيه يعني شبيه من اللوت، بس ده بقه مختلف شوية. شايفين بقه عامل ازاي؟ البق واللون ثانية واحدة. شايفين بقه عامل ازاي؟ تلاقوا بقه مرد من لتحت كده، ولونه عامل ازاي؟ ملون كده، شكله جميل، برتقاني في ابيض اهو. بقه تلاقيه نازل لتحت كده. ده شفشاي، ده هو الاستفتاح. ما زي ما انا قلت لكم مفيش حاجة على البرغوث الحي اللي هو الجمبري، فبشتغل على الشراغيز بقى، واي حاجه بتيجي معاهم امورايا، اي حاجه الواحد يجيب الغداء، لان الجو برضو ما مش مظبوط. نوة الحسوم جايه علينا، وبعد نوة الحسوم دي ربنا يسهل الحال يبقى الجو كويس على طول باذن الله. شايفين النوع عامل ازاي؟ يبقى عالي الوقت. تمام. اقول لكم معايا الوقت واللي هيجي برضو ايه هوريهولكم. اخدت لوت انا كمان اهو. اه الحمد لله خدنا لنا بتاع 5 6 لوتات ورا بعض. ابويا اخد له بتاع 3 4 وانا خدت لي 2 اهو. دي التانية ليا هتفرق. اه بدل خش ده يبقى ان شاء الله هيبدأ يخش بقى زي الايام اللي فاتت دي بتاعت شهر 9 و10. لو اكل هتبقى عال، هيبقى ايامنا عال والله. اكل على المدك، كله بياكل على المدك. خدنا بتاع 5 ولا 6 ورا بعض، وهتفرق دلوقتي. نيجي حاجة برضو ايه نوريها لكم. كويس اللي بنجيب اي حاجة احسن من ما فيش، احسن من ما فيش. الجو عامل ازاي ده؟ بيقولوا راح هيقوم تاني بالليل. ربنا يستر علينا بقى، نعرف نتعامل نجيب اي حاجة هتبقى على رجاله. وخليكم معانا برضو، نيجي شراغيس اجي اي حاجة اوريها لكم، نيجي لود برضو اوريها لكم، نيجي عروسة اوريها لكم. ربنا يسهل الحال. المية والله المية جميلة النهاردة، المية جميلة جميلة جميلة، بس مش عارف هتفرق هتفرق. احلى رجالة خليكم معانا. شراغيس من الحلوة اهي، شراغيس من الكبيرة اهي، هتفرق وتبقى عالي الوقت، هتبقى عالي. نعمل ايه؟ البحر عامل ازاي؟ دكك ويشتغل جنب الحجارة على طول. اسود ازاي؟ بيبقى لونه اسود. لما بيطلع من الحجارة بيبقى ايه اللون بتاعه بيتظبط شوية، اللون بتاعه بيبيض حسب بقى اللون بتاعه. هو بيبقى اسود كده، لما بيطلع من الحجر بيبقى اسود كده. ايه ده حلو، بتاع ربع وشوية، نص داخل على النص. طول كفة ايدي اهو، اكبر من كفة ايدي بكتير اهو، وعريض يعني. الشرغوز اللي تحط صابعك في خرشومه كده تعرف اللي هو كبير. بقه احلى رجاله بالصلاة على النبي. اه حلو اهو لوت.
هتفرج الوقت، ربنا يسهل الحال. ماشي يعني الحال اهو، اما نجيب لنا واحدة كده على المدكك برضه يا جماعة، على البرغوث المدكك مش حي. هتفرج لان الريح مشعر خالص، ما هوش كويس. شايفين الريح عامل ازاي والبحر عامل ازاي؟ الريح ده مشعر خالص، مش هتعرف ايه مش مركز مع الفيل، فدكك وغرق زي ما انا قايل لك في اول الفيديو. بس اللوتة بتاعتي 2 كيلو 2 كيلو ونص، لان اللوت الايام دي هيبقى مليان بالصلاة على النبي، هيبقى مليان خالص، هيبقى مبطرخ، هيبقى تقيل. هتفرج الوقت فيلا فين في اخر الدنيا، بعيد عن الحجارة ب2 متر ولا حاجة. انت بترمي بقى على الحوش اللي بعيد عنك، فاهمني ازاي؟ في حوش قريبة، في حوش بعيدة، انت اللي بتحدد الكلام ده. انت بشغلك والمكان اللي انت واقف فيه بتحدد المكان ده، لا ارمي قريب لا ارمي بعيد، هتحدد انت واشتغل وربنا يكرم. الوقت هتفرج واللي هيجي برضه ايه اوريهولكوا.